بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد واله وصحبه اجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما والحقنا بعبادك الصالحين قبل ايام رد علي بعض المجسمه وقال نحن نوافق امامكم وائمتكم الاربعه في الاصول وأنتم تتبعونهم في الفروع وتخالفونهم في الأصول والإمام الأعظم أبو حنيفة رحمه الله أنموذجا الحقيقة هذه من الأشياء الشائعة جدا التي أشاعها الحشوية وصدقوها الحقيقة يعني للأمانة الحشوية فريقان فريق موضوعي مع نفسه وهو لا يحترم الإمام الأعظم أبا حنيفة ولا يقيم له وزنا بل يعده مرجئا وربما يسيئون الادب ويقللون يعني يتكلمون بما لا يليق ان يقال في امام يتبعه ثلاثه ارباع المسلمين لن نقف مع هذا الصنف نتكلم مع الصنف الثاني الذي يدعي الحياد والموضوعيه وانه يعني يتبع السلف وان الامام الاعظم ابا أبو حنيفه رحمه الله يعني هو وافقه في العقيده ونحن خالفناه في العقيده الان سأعطي مثالا واضحا شهيرا يعرفه القاصي والداني وهو العقيده الطحاوية. هذه العقيده الطحاوية هي من لامام عظيم من ائمه الحنفية وهو من؟ الامام الطحاوي. من الطحاوي رحمه الله؟ الامام الطحاوي هذا من ائمه السلف يعني في القرون الثلاثة. هذا الامام الطحاوي رحمه الله كتب عقيدته وذكر فيها اجماعات اهل السنه والجماعه، يعني كل موضع من المواضع التي ذكرها الامام الطحاوي رحمه الله من المواضع التي يجمع عليها اهل السنه والجماعه وعلى راسهم امامه الاعظم ابو حنيفه رحمه الله فهو يروي عقيده امامه. طيب السؤال الان. في العقيده الطحاوية عبارة ساذكرها لكم. وانتم تحكمون يعني سواء يعني من كان من اهل السنه او من كان من اهل البدعه متحررا من بدعته من بدعه الحيز والجهه وكذا هذا الطحاوي رحمه الله يقول في عبارته يقول ماذا عن الله سبحانه وتعالى يقول تعالى عن الحدود والغايات تعالى عن الحدود والغايات هذا امام الحنفيه يروي امام عقيده امامه الإمام الأعظم وانظر من يتبعه نحن أم أم المجسمة طبعا قضية هي يعني هي شبهة ساقطة ولكن أذكرها باعتبار أنها يعني حصل فيها قيل وقال كل المجسمة بدءا من هذا ابن أبي العز الحنفي وانتهاءا بفوزان وغنيمان وابن باز وابن عثيمين كلهم إذا وصل إلى هذا الموضع يرد عليه ولا يقبله طيب كيف ترد عليه ولا تقبله وانت ترى ان هذه عقيده ابي حنيفه وان هذا يروي عقيده امامه <applause> يعني انت الان اقرب الى الامام الاعظم ابي حنيفه من الامام الطحاوي هذا الطحاوي يقول عن الله سبحانه يقول تعالى عن الحدود والغايات حدود غايات الله ليس محددا الله ليس في جهه هذا كلام السلف وهذا ما اجمع عليه السلف فلماذا تدلسون على العوام تاتون بروايات موضوعه او ضعيفه او تالفه عن الامام ابي حنيفه رحمه الله وتروجونها على انها عقيده آه الامام ياتون بعباره مثلا قال ابو حنيفه رحمه الله من قال من شك الله في السماء او في او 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 في الارض يعني قُتل او قطعت يده او شيء من هذا القبيل هكذا لا ادري هذه هذا الكلام علماء الحنفيه اذا يذكرون شيئا من هذا ويقول انه جوز ان يكون لله تعالى المكان اه انا لست ملزما بفهمكم لابي حنيفه ولا للشافعي اذا كان هذا الذي روى عقيده الامام ابي حنيفه ترفضونها جمله وتفصيله عد الى شروحهم جميعا كل من شرح العقيده الطحاويه من المجسمه يرفض هذا المقطع الذي يذكر فيه الامام الطحاوي عقيده امامه ابي حنيفه فعيب يعني ان تقول لنا يعني تركتم عقيده امامكم واتبعتموه في الفروع لا يا اخي نتبع امامنا رضي الله تعالى عنه في الفروع وفي الاصول ولكن بنقل الأئمة الأثبات العدول بإسناد كالشمس وضحاها وهذا الإسناد الذي لقي قبولا والذي عليه كافة علماء الحنفية الذين رووا يعني هذا الشيء في زمان حادثة حصلت معي في أحد الشيوخ الوهابية في نجد لا أريد أن أذكر اسمه الآن لكن مشهور يعني ف هو كان في الجامعة الإسلامية وقال آه يعني نفس العبارة أنتم آه هؤلاء أصحاب المذاهب يتبعون إمامهم في آه الفروع ويخالفونه في الأصول والله الكلام يعني حقيقة يعني لافت للانتباه آه سألته قلت يعني آه طبعا الأشاعر ضالون ومبتدعة وكذا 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 كلهم هكذا وخالفوا أئمتهم في الأصول وكذا واتبعون في الفروع قلت عندي سؤال وحقيقة سؤال بريء لكن سؤال ملغوم يعني حقيقة لن أعرف ماذا أسأل فقلت له أنتم يا في الجامعة الإسلامية تدرسون كل المصنفات في الحديث وفي مصطلح الحديث وفي الفقه وفي أصول الفقه عدا التوحيد هم جعلوه لأهل النجد طيب كل الكتب التي تدرسونها لأئمة أشعرية السيوطي ابن حجر العسقلاني النووي ائمه القراءات طيب سالته قلت له كيف تدرسون كتب هؤلاء الناس؟ ما دام هؤلاء مبتدعه وضالون وكذا قال يعني نحسن الظن بهؤلاء ونقول لعل عقيده السلف لم تردهم لم تصل اليهم سبحان الله يحررون الفروع يعني انسان يهتم بزينه البيت ويهتم ماذا؟ ب آه إطار الباب، وبزينة الشباك، ولا يهتم بالقواعد التي يؤسس عليها البيت، قلت له عجيب، واحد مثل ابن حجر لم تصله عقيدة السلف، واحد والله بهذا اللفظ يبحث عن طرق لحديث واحد فيصل إلى مئة طريق لحديث واحد، هكذا يقول ابن حجر، يبحث عن وجد مئة طريق لحديث واحد آه و لا يفكر في عقيدة السلف لماذا لا تتهم نفسك أنت وتقول أنا غشوني بهذه يعني جعلوني أعطوني عقيدة مغشوشة وقالوا هذه عقيدة السلف لا يا أخي ليست هذه عقيدة السلف وعقيدة السلف هي عقيدة التنزيه والله تعالى أعلم وصلى الله سيدنا محمد وعلى آله وسلم